بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذن دائما مع التمرين الثاني اليوم راح نشوفوا كيفاش نحسبوا لينيرجي بوتنسيال دو سيستم بنفس الطريقة، بنفس الفلسفة. أقصد أنه لينيرجي بوتنسيال أيضا لينيرجي بوتنسيال دو سيستم هي لا سوم دي زينيرجي بوتنسيال دي سو سيستم اللي كاينين في السيستم نتاعنا. اذا راح تكون عندي اون انرجي بوتنسيال دو ريسور زائد اون انرجي بوتنسيال دو لا بار. الان كاين سؤال يتكرر كثيرا، هو وقت ندير انرجي بوتنسيال تاع لا ماس تاع يعني دو لا بوزونتور، وقت ندخلها وقت ما ندخلهاش. يعني كاين حالات بالتجربه راح تلاحظوا بلي كاين حالات وين تدخل وكاين حالات وين ما تدخلش. احنا ما هو عفوا يعني ما هو الكريتير المعتمد. انا طبعا هذا الشيء مشروح في ليكور، ولكن راح نعطي لكم خلاصه فيما بعد، خلاصه اللي تمكنوا من خلالها انكم تعرفوا هل لينيرجي دو بوتنسيال دو لا بوزونتور تدخل او ما تدخلش. اذا اليوم راح نشوفوا لينيرجي بوتنسيال دو ريسور، ثم اذا جا الفيديو قصير نواصل، اذا جا طويل نحبسوا وننتقلوا في فيديو اخر لينيرجي بوتنسيال دو لا بار. اذا نبداو بلو ريسور. اخواني الكرام، هاي نعاودوا نرسموا لا بار نتاعنا. ليكيليبر كانت هكذا، لو ريسور تاعنا كان هكذا. ثم لا بار تاعنا اخواني الكرام دارت يعني ان موفمون دو روتاسيون. دونك لو ريسور زادت الاستطالة تاعو. لو ريسور تمدد بسبب حركة لا بار. نكونسيديريو بلي لو ريسور يبقى اوريزونتال على اساس انه عندنا دي فيبل اوسياسيون. دائما ما تنساوليش هذه، دائما احنا بالنسبه للبرنامج تاعكم دائما تقراو لي فيبراسيون لينيير، دونك لي فيبراسيون، دونك عندنا دي بيتيت اوسياسيون، عندنا دي بيتيت اوسياسيون وين نقدروا نقولوا بلي لو ريسور يبقى اوريزونتال في حاله لا روتاسيون تاع لا بار. هذا لو ريسور. اذا حنا كلنا نعرفوا باللي لينيرجي بوتنسيال دو ريسور élastique هي 1 demi K في l'allongement du ressort. L'allongement du ressort هو هذا هو. دونك باغ اكزومبل حنا لو بوان هذا واش راه مسميينو في البي دي اف، لو بوان هذا مسميينو البوان جي، البوان هذا مسميينو لو بوان، مش عارف انا ما حبش نكتب ليه، هذا مسميينو البوان جي. دونك حنا نقولوا باللي l'allongement هو اكس جي او كاري. هذا لانه هذا البوان جي كان هنا ولا هنا، دونك هذا هو اكس جي نتاعنا. l'allongement du ressort، l'allongement du ressort. الان اكس جي واش يساوي؟ عندي هذه تساوي ال سور 2. اذا تلاحظوا بلي عندي مثلث جاي هكذا، عندي الوتر هو ال سور 2، عندي المقابل هو اكس سور جي، وعندي الزاويه هي تيتا. دونك نقدر فاسيلمون نقول بلي اكس جي هو ال سور 2 سينوس تيتا. مادام عندي دي فابل اوسياسيون، دونك سينوس تيتا تساوي تيتا، عندي ال سور 2 تيتا. اذا لينيرجي بوتنسيال دو ريسور راح تساوي 1 دومي كا ال كاري سور 4 تيتا او كاري. هذا فيما يخص لينيرجي بوتنسيال دو ريسور. هذا فيما يخص لينيرجي بوتنسيال دو ريسور. الآن نحاولوا نحسبوا لينيرجي بوتنسيال دو لا بار. إذا الطريقة اللي حابكم تعلموها أنه كل عندك سيستم قسموا لعدة أنظمة صغيرة، بار، سيلندر، ماس بونكتويال، رسور وهكذا، ثم كل واحد احسب له واش لازم تحسب له.
وبهذه الطريقه مهما كان السيستم صعيب وكبير ومعقد ديروا في راسكم باللي تقدروا تحلوه على اساس انكم انتم تعلمتوا في الكور لي سيستم صغار هذو. مثلا لابار كلكم تعرفون من المفروض يفترض بعد ما تتبعوا لي فيديو هذوك تكونوا تعرفوا تحسبوا انرجي بوتونسيال تاع اون بار ولا لي سينتيك نتاعها ولا تاع سيلندر ولا تاع ماس بونكتويال وهكذا. يسوفي واش تطبق هذو يعني تكبر سيستم كبير تقسموا دي سيستم دي سو سيستم صغار وطبق عليهم واش قريت. دونك ما راح تكون حتى حاجه جديده بالنسبه ليك في حاله ما اذا عرفت تقسم لو سيستم نتاعك. عفوا. الان نروحوا نشوفوا لابار. لابار ايضا نعاود نرسمها. كانت في بوزيسيون ديكيليبر كان عندي ان سونتر دو غرافيتي جي ثم لا بار دارت ان موفمون دو روتاسيون. طبعا جي راح يتغير المكان تاعو يولي هنا لانه لما يدور طبعا لو بوين يهبط ما يبقاش نفسه. اذا هنا حنا لينيرجي بوتونسيال تاع لا بار مادام سي لينيرجي بوتونسيال دو لا بوزونتور راح نكتبو ام جي دلتا اش. بون ام سي لا ماس جي سي لا غرافيتي اللي يبقى لنا هو كيفاش نحسبو دلتا اش. دلتا اش كيفاش نحسبوه هو الفرق في الارتفاع اللي صار بين لا بوزيسيون ديكيليبر اي لا بوزيسيون اكطويال. اذا نمثلوه بإون فلاش لكن لا فلاش عندها بدايه وعندها السهم نتاعها. البدايه هي لا بوزيسيون ديكيليبر والنهايه هي لا بوزيسيون ابري لو موفمون. اذا كي يكون للتحت ندي اشاره سالب. اذا لازم نزيد هنا اشاره عفوا لازم هنا ندي اشاره سالبه. هذه الاولى. بقات لنا دلتا اش كيفاش نحسبوها. تلاحظوا معايا باللي عندي هنا هذا كامل هو ال سور ثم عندي هذا. اذا تلاحظوا معايا هذا مثلا نسموه ا. اذا نوسع الرسم باش يجي مليح. هذا هو البوان جي يعني كبرته يعني ندير الزوم تاع هذا ثم بعد مده اصبح هنا. هذا هو دلتا اش. الان واش نقولوا حنا؟ نقولوا هذا هو ال سور دو. هذا سي دلتا اش وهذا نسموه ا. دوك نجيو ليه صح نجبدوه. دوك واش نقدروا نقولوا بلي ال سور دو ال سور تساوي ا بلس دلتا اش. هذا يساوي هذا زائد هذا. اذا نقدروا نقولوا بلي دلتا اش هو ال سور دو موا. دونك بقى لنا نعرفوا نحسبوا الأ. شكون هو الأ؟ الآن لاحظوا بلي عندي هنا مثلث بحيث الوتر هو ال سور دو. دائما هذا البعد هو البعد بين المركز وسونتر دو غرافيتي دونك ال سور دو. دونك ولا لي وهذا سي لونغل تيتا دونك ولا لي مجاور. دونك نقدر نكتب لي ا يساوي ال سور دو كوسينوس تيتا. دونك دلتا اش تساوي ال سور دو موان ال سور دو كوس تيتا. تقدر تخرج ال سور دو عامل مشترك. قالك ان موان كوس
تيتا. نزيدو نمشو قدوما. أنا على بالي بلي عندي دي بيتيت أوسياسيون، دونك 1 موان كوس تيتا تساوي تيتا كاري سور 2. دونك نقدر نكتب في النهاية دلتا اش تساوي ال سور 2 ال سور 2 تيتا au carré sur 2. Donc l'énergie potentielle U اللي هي كانت موان ام جي دلتا اش راح تساوي موان ام جي دلتا اش شكون هي ال سور 2 تيتا كاري سور 2. الآن بعد ما عندي لي دو إنرجي بوتنسيال واش راح ندير؟ راح نكتب l'énergie potentielle du système اللي تساوي وحدة جاتني ان دمي كا ال au carré sur 4 تيتا au carré زائد هي ناقص ان جي ال au carré sur عفوا ال au carré sur 2 تيتا au carré sur 2. الآن كالعادة نخرجو ان دومي فاكتور ونخرجو تيتا au carré اون فاكتور. دونك كي نخرجو تيتا و ان دومي تبقى لنا كا ال au carré sur 4 plus 1 جي ال sur 2. طبعا هذه فصيتها وما حبيتش تفصل. هذه ما عندناش ال au carré، عندنا ال. هذا كما قلنا لكم هذا راح يكون هو لو كا زيرو نتاعنا. إذا انتهينا من لينيرجي بوتنسيال دو سيستيم اللي كانوا فيها دو بارتي، وهكذا حسبنا لينيرجي سينيتيك دو سيستيم وحسبنا لينيرجي بوتنسيال دو سيستيم. إذا إلى هنا انتهى هذا الفيديو. إلى فيديو آخر إن شاء الله، استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.